عم نطالب بقضاء مستقل، عم نطالب بمحاسبة، عم نطالب بأنه يكون في انتخابات نيابية مبكرة. فكل هاي المطالبة اللي رفعناها من بداية 17 تشرين لهلا، هيدا اللي مستمرين فيه، بمعزل عن انه والله قصة سلاح حزب الله. نحن مرفوض سلاح حزب الله لان نحن عم نطالب الشرعية اللبنانية.